السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي افضل حال ان شاء الله. من يومين نزلنا فيديو عن ذكرين لايت باك، وكنا عايزين نعرف ايه تصنيفهم او ايه الفرق ما بينهم من حيث اختلاف الشكل اللوني. وطبعا شرحت في التعليقات ايه الفرق ما بين الاتنين، وزي ما انتم شايفين كده طبعا هم دول الذكرين. شايفين الاختلاف في الدرجة اللونية بالنسبة للون الجسم، اعتقد واضحة. الاتنين لايت باك، الذكرين بلاك بريست سبليت اورنج بريست لايت باك جراي، ولكن في واحد درجة اللون بتاعته افتح من التاني. طبعا اللي لونه افتح ده سبليت شيستنت، وتأثير السبليت شيستنت على الطير هو اللي مخلي لون الطير فاتح بالشكل الملحوظ ده. تمام، يبقى كده نقدر نفرق ما بين اللايت باك اللي بدون سبليت شيستنت والطير اللايت باك السبليت شيستنت من خلال درجة اللون. دايما بيكون اللايت باك السبليت شيستنت بيكون درجة لونه فاتحة جدا، خلاف اللايت باك اللي بدون سبليت شيستنت. تمام. طيب هل في علامة تانية ممكن تدل ان الطير سبليت شيستنت؟ في اللايت باك بيظهر انه لونه فاتح، طبعا اطراف الجناح احيانا بيكون باللون الابيض، في هنا لون ابيض بس خفيف شوية. تمام. وفي الاساس برضو ان البلاك بريست بيكون اطراف الريش بتكون ما بين الابيض وما بين الاورنج، ده في البلاك بريست او طبيعة البلاك بريست. تمام. طيب هنشوف حالة تانية معانا لذكر نورمال جراي سبليت شيستنت، وهنشوف تأثير الشيستنت على أطراف الجناح عامل إزاي بصورة واضحة جدا. خليكم معايا. ده ذكر بلاك بريست سبليت أورنج بريست جراي. طبعا الطير ده هو سبليت شيستنت، طبعا الطير الفرخي متأكد إن هو سبليت شيستنت. شايفين علامات الجناح، أطراف الجناح في الجزء ده، يا رب تكون واضحة. أطراف الجناح باللون الأبيض، وطبعا هنا ظاهرة جدا واضحة جدا ان هو سبليت شيستنت. احيانا في البلاك بريست زي ما قلنا، او بلاك بريست طبيعته ان بيكون اطراف الجناح باللون الاورنج اللي شايفين كده، واللون الابيض بس يكون الابيض بتاعه خفيف شويه، ما يكونش زاهي او ظاهر قوي بالشكل ده. طبعا هو عشان هو سبليت شيستنت فبيظهر، واحيانا بيظهر بشكل اكبر من كده بكتير. هحاول اشوف لكم بعض الصور القديمه عندي لطيور سبليت شيستنت، هتشوفوا ان طبعا بيكون واضح جدا لون الجناح او شكل الجناح او اطراف الجناح بتكون باللون الابيض. طيب هل العلامه دي مؤكد ان هو يكون سبليت شيستنت؟ طبعا العلامه دي بتكون هو يا اما سبليت شيستنت يا اما سبليت لايت باك بالنسبه للجراي والفون. تمام. انما هي في العموم علامه يعني احتماليه، فربما طير يكون قدامك بالشكل ده وما يكونش سبليت شيستنت او سبليت لايت باك، وما يطلعش في الانتاج خالص لا شيستنت ولا لايت باك، فبالتالي بيكون طير طبيعي جدا. والعلامه اللي ظاهره دي هي بس مجرد علامه ظاهره من خلال طفره البلاك بريست الظاهره على الطير. تمام. طيب هل في ناس سبليت شيستنت او سبليت لايت باك او سبليت اي طفره مرتبطه بالجنس؟ الاجابه لا. المرتبط بالجنس السبليت بتاعه بيكون في الذكور بس، ما بيكونش موجود في الاناث سبليت نهائي. لازم تظهر النتايه او الانثى تظهر بصفاتها بشكل كامل، يعني يكون نتايه لايت باك، نتايه شيستنت، نتايه فون، وهكذا. مفيش اي نتايه بتكون حامله لصفه مرتبطه بالجنس. متفقين؟ ان شاء الله اشوفكم الفيديو الجاي، ودايما اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.